السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ معكم بدر حنشاوي ومرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. كما تشوفوا العنوان، غنشرح لكم كيفاش درت واحد la sèche le corps ديالي باش لعبت une compétition فواحد la durée اللي قصيرة بزاف، ما بين 4 حتى ل5 سيمانات، حيت وصلني بزاف ديال les messages في الانستغرام ديالي، فيسبوك، في يوتيوب، في les commentaires: بدر، كيفاش قدرتي تحصل على هاد النشافه، اللهم بارك، في هاد المده؟ شنو درتي؟ شنو هادي؟ شنو هادي؟ في هاد la vidéo يعني ان شاء الله نوريكم يعني programme اللي كتبع ديال الماكله، كيفاش كنت كنتريني، شنو هما المعاناه، شنو هما يعني les secrets اللي غنبارطاجيهم معكم الدراري والدريات باش انك تقدر توصل لواحد النشافه زوينة في le corps ديالك وتحيد يعني واحد النسبة ديال الدهون ال max ال max ال max. شوف، الا كنتي ما غادي تلعب ما والو، يعني ماشي ضروري يعني غادي توصل لواحد النشافه حاده. تقدر يكون عندك غير واحد le corps زوين، les abdos ناشف مقاد، وعندك واحد la qualité musculaire راه كافيه. Donc قبل ما نبدا هاد la vidéo ان شاء الله، اللي كنتي اول مرة غادي تشوفني هو دابا تخليها abonné ولا ما تنساش like، وخلي يعني في commentaire شنو بغيتي نقول لك، يعني على شنو بغيتي نهضر لكم يعني في les vidéos الجايين ان شاء الله. هاي نبداو la vidéo ديالنا. بزاف ديال الناس اللي ما عارفينش هو ان هذا عبد ربي يعني كانت عندي يعني ديك الفكرة كو بغيت ندوز ديك l'expérience، كنلعب une compétition، كانت يعني حلم الاحلام ديالي. يعني كنت باغي ندوز يعني ديك l'expérience، يعني نحس بدوك الاجواء، et en même temps باش انها تكون source ديال la motivation ديالي باش انني نوصل احسن يعني corps نقدر نوصل ليه. علاش؟ حيت كيكون عندك واحد la date كتابعك واحد la compétition، كتكون اكثر motivé وما تقدرش تغلط، ما تقدرش شي نهار تزبله، ما تقدرش شي نهار ما ترينيش، حيت عارف كتابعك واحد la date وعندك واحد الهدف حاطو قدام عينيك. ولكن اللي خاصكم تعرفوا انني قبل واحد 3 mois كنت مقاد ماكلتي 100%. كنقول لكم مقاد ماكلتي 100%، شنو كنعني بها؟ انني محيد السكر carrément، محيد ماكله الزنقه، يعني كناكل ماكله نقيه، ال carb ديالي مزيان، كناكل دهون صحيه، كناكل يعني ال fat، كناكل les fibres، كنتريني مزيان، ما كنشربش مناضه، يعني كان le corps ديالي مقاد لي هاد البلانات. بقات 5 سيمانات لبطولات المغرب، donc تما قررت انني خصني نبدا في la sèche ديالي، نبداو يعني la préparation. اول حاجة بديت بها شنو هي؟ هي انني يعني قاديت واحد le programme alimentaire، يعني déficit ديال les calories، يعني كانوا les calories ناقصين، mais ما نقصتهمش بمره، كانوا ناقصين غير شويه، وال carb ما حيدتوش carrément، الملحة الايامات الاولى ما حيدتهاش، بقيت غادي يعني مقاد الماكلة ديالي، وبديت كندير يعني cardio الصباح، كندير 45 دقيقة وكنتريني العشيه. السيمانة الاولى ما كنتش كندير cardio مور l'entraînement، يعني كنت كندير غير cardio الصباح وفي العشية كنتريني الحصة ديالي. après السيمانة الثانية نقصت عاوتاني ال carb، نقصت 30 غرام من كل وجبه. donc مثلا انا كناخذ واحد ست الوجبات فيهم ال carb تقريبا، كانت الوجبة الاولى مثلا عندي واحد 150 غرام، شنو كتولي؟ automatiquement كتولي 120 غرام ديال ال carb، فهمتوني؟ الثانية كانت 120 غرام، كتولي 100 غرام، كتبقى غادية بحال هكا. بقيت غادي بحال هكا مقاد ماكلتي، ولكن السيمانة الثانية وليت كندير cardio الصباح، كندير 45 دقيقه، كنخدم les obliques و les abdos على الريق، كنجي للخدمه، عرفتو راه ما يمكنش، كنخدم، كنسالي، كنمشي la salle، كنترينيك، كنسالي l'entraînement ديالي، كنضرب 45 دقيقة ديال ال cardio، كنرجع للدار، كنقاد ماكلتي، كنعاود عاوتاني الغد لي نفس الروتين. يعني شوف، راه واحد الحياة اللي صعيبة بزاف، لدرجة انني يعني وليت كنقول صافي انا ما نقدرش نكمل، ان هادشي راه صعيب بزاف. mais كتكون عارف كاين واحد la date وقدامك واحد l'objectif، كتبقى مقاتل وما كتقدرش تغلط. يعني شوف، كيكونوا الشهيوات، الدراري صحابك كياخذوا تاكوس هادي، كتبقى تشوف يعني في الدار طويجنا، داكشي اللي كتشهى. شوف، ممكن تكون داير ريجيم، اي حاجة كتشهى، ولكن خاصك تبقى مقاتل. donc بقيت غادي بهذا النمط حتى السيمانة الاخرى عاد حيدت الملحه، الماء كيولي بالعبار، ال carb ما حيدتوش، ما وليت كندير غير المعالق، معلقه ديال الرز بسماتي، ثلاثة في كل وجبة ولا اربعه. بقيت غادي بحال هكا، الحمد لله. ال cardio تماره كنديرو مزيان، كنديرو من نيتنا، الحمد لله وصلت واحد النشافه اللي زوينه. Donc انا يعني دابا قلت لكم غير واحد la résumé كيفاش تعاملت مع la compétition 5 سيمانات وقدرت انني نوصل لواحد ال niveau زوين. يعني كانت واحد la discipline اللي déjà قديمه، كما قلت لكم، حيد ماكله الزنقه. في 3 السيمانات قادينا يعني غير ريجيم على حسب le corps ديالنا، بقينا يعني مقابلين. ديك الساعة كيكون الميزان، كتبقى يعني مقابل الميزان، مقابل شحال ديال ال carb، شحال هذا الشيء، كيكون يعني ب les détails. دابا عاودت لكم en général، mais دابا غنهضروا على واحد personne باغي يدير واحد la sèche، soit في الصيف soit في الشتا، يعني la sèche راه ما عندهاش وقت. شنو هما اهم حوايج خاصهم يدير باش دير واحد la sèche le corps ديالك وتبان عندك واحد la qualité musculaire زوينه؟ خاصك يعني تنسى شي حاجة سميتها السكر من الحياة ديالك، خاصك تحيدها بتاتا. راه حشومه انت ولا انت اصاحبي athlète وتاكل السكر، راه حشومه وعيب. تاني حاجه، غتنسى عليك شي حاجة سميتها ماكله الزنقه، سميتها les fast-food، بيموات وداك التخربيق تا هو غادي تنساه. المناضه غتنساها carrément. Donc غتولي تاكل ماكله نقيه، فهمتوني؟ وال carb الدراري ما كيتحيدش. شوف، راه حسب انت شحال خاصك تدخل في les calories في النهار. راه ما بقاتش في ال carb هادي ولا هادي، لا، ال carb كيبقى يتنقص وكيبقى يتكراطا. علاش؟ حيت هو اللي كيهز لنا les calories بزاف، هو تقريبا هو وال fat. Donc ما كنحيدهمش، كنبقاو يعني غير نكراطيو فيه حتى كنوصلوا داك le corps اللي كنحلموا به. Donc لو عاوتاني غنوصيكم باللي ال cardio على الريق راه سر من الاسرار النشافه. عرفتي ملي كتفيق على الريق وكدير واحد 45 دقيقة marche rapide، après كتاخذ العصا كتحط هنا، كتخدم les obliques وكتخدم les abdos، عاد كتفطر. اقسم لكم بالله الدراري، واي واحد انت ولا انت كتفرج في هاد la vidéo تبعها 15 يوم غادي يبان لك الفرق. راه le corps ديالك راه كيبدا يتجمع، راه كيبدا يتكنزز، et surtout داكشي مقاد الماكلة ديالك ومطلع النسبة ديال la protéine ديالك في النهار. حيت تشوف، راه قد ما طلعت النسبة ديال la protéine ديالك في النهار، قد ما le corps كيبدا ينشف، قد ما la qualité musculaire كتبدا يعني تبدل. راه لحمك، الجلدة ديالك، الجلدة كتبدا تتبدل ملي كتكون يعني النسبة ديال la protéine طالعه. Donc حاولوا تركزوا على هذا الشيء. ثالث حاجه، خاصكم تشربوا الماء مزيان. قد ما شربتي الماء مزيان، قد ما يعني كاع هذوك السوائل اللي في الخضر يعني كيبداو يخرجوا يعني في البول وفي، حاشاكم، في العرق، في التنفس. حيت شوف، la graisse كتخرج عن طريق البول، عن طريق التنفس، شوية عن طريق العرق. يعني هادي شوف، يعني حيت كاين بزاف ديال الناس كيمشيو la salle كيقول لك حق انا ما عرقتش، صافي، يعني ما تيتش. لا، راك شوف، تريني وتنفس مزيان، la graisse كتخرج في التنفس، فهمتوني؟ يعني التنفس من اكثر الحوايج اللي كتخرج فيها la graisse، بنادم ما عارفش هادي. Donc حاولوا تبقاو يعني غاديين بهاد la méthode وترينيو مزيان، وحاولوا يعني تركزوا على les exercices اللي فيهم واحد l'endurance كبيره، بحال drop set، بحال super set. ما تنساوش تخدموا ال squat. ال squat يعني من les exercices يعني اللي كيتحرق بهم بزاف ديال les calories، حيت فيه واحد المجهود، حيت يعني كيرتفع معدل دقات القلب. حاولوا ترينيو deadlift، ما تنساوهاش. خدموا lombaires الدراري، خدموا lombaires الدريات. les abdos ما تخدموش يوميا، العصا اللي تخدم يوميا. les abdos تما راه muscle، 3 المرات راه كافيه، ومرة خدموها بالثقل، مرة خدموها بالخفيف باش يكبروا لكم les abdos. Donc بقاو غاديين يعني بهاد المراحل، وان شاء الله غتوصلوا واحد le corps اللي زوين وزوين بزاف. المهم انا بارطاجيت معكم يعني واحد l'histoire. يعني حاولت، شوف، انا راه خوكم، اي حاجة كطلبوا مني من les commentaires كنحاول نبارطاجيها لكم. لكم واحد ال message خفيف. بزاف ديال الناس كنقول احكا الدواء ولا وصلك هاد ال niveau هادي. لا، شوف، انا نعطيك الدواء، نعطيك les compléments، نعطيك الماء، نعطيك اي حاجه، والله ما كانت عندك النفس وكنت يعني كتقاتل وما كتسرتش البنادم، والله لا وصلتي. راك شوف، راه والله ما يقدر شي واحد يدير cardio الصباح ويتني العشية والريجيم ومحيد الملحة ومحيد السكر وكامل كترعاد و stress ديال الخدمة و stress ديال البطولة وتبقى مكمل، راه ما تقدرش اصاحبي، راه سيمانه غت abandonner الا كانت عندك واحد النفس وكنتي ما كتسرش البنادم. المهم ما نطولش عليكم، كان معكم بدر حنشاوي، وان شاء الله مازال جاي الخير ان شاء الله، ومازال نبارطاجي معكم شحال من حاجه. ما تنساوش بارطاجيو la vidéo مع اصحابكم، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. ان شاء الله في راسكم.